السلام عليكم، مرحبا بكم في شهيوات ام احمد. نتمنى يا ربي تكونوا كلكم بخير وعلى خير. اليوم غنوجد معكم، عندي هنايا ال courgette اللي غنحكو رقيق. بعد ما حكيت ال courgette كنضيف البزار، كنضيف القزبر يابس، كنضيف شوية ديال الملحة، وكنضيف الزيت العود. كنوضعو فوق بوطه وكنخليه حتى يطيب. كنضيف واحد شوية ديال البصله والثومه غبرة، وكنضيف واحد البيضة، وكنقدم هاد الاكلة بالصحة والراحة.